اهلا وسهلا بكم مجددا، مرحبا بكم معايا في فيديو خفيف ظريف ولكن مهم جدا. كما كتشوفوا محل دابا كما كتعرفوا البرد على الابواب، وهذا محل في درب عمر حدا الشركة العامة بكازا، يعني كيدير الجملة وكيدير البياسه وعنده جميع انواع المانط والكوفرليات وديال الوليدات الصغار والكبار، les cachemires، فوطات، كيف ما كتشوفوا كل شيء عنده بثمن جد جد مناسب والجديد وشي حاجة اللي top du top، وما غتندموش الا تعاملتوا مع هذا المحل. انا غنخلي لكم الرقم ديالو في صندوق الوصف وهنا كذلك في la vidéo، تواصلوا معاه. بالنسبة للاثمنه كتبدا من 90 درهم بالنسبة للبياسه، لكن الجملة راه كتبقى هضره اخرى، يعني تقدروا تواصلوا معاه وغادي يعطيكم les détails. انا هنا فقط كنشاركت معكم دوره في المحل وشوية من السلعة، شوية من بزاف صراحة، شوية د السلعة اللي qualité ديالها واعرة وما كايناش في السوق، لانه السلعة ديال برا ماشي ديال هنا. مانطات غزالين، كلشي واعر عنده. كذلك داكشي ديال les bébés، ديال بالنسبة للمانطات وداكشي ديال الدراري الصغار. يعني محل متنوع، غتجي غتقداي السلعة ديالك كلها من محل واحد وغتمشي ما غتبقايش تدوري. الناس اللي كدير الجملة ديال هاد المسائل ديال المانط، دابا البرد على الابواب، اللي بغى يترزق الله فمرحبا بالجميع والله ييسر للجميع، والتعامل راه في المستوى. وانا شاركت معكم هذا المحل باش الناس اللي كتثق فيا ودائما كتسولني على اي حاجة اللي حتى بخصوص هذا المحتوى كيقولوا لي فين كاين، فانا غنخلي لكم الرقم ديال التليفون تواصلوا مع الناس، وراه عندهم سلعه زوينة وتعامل مزيان والثمن في متناول الجميع. donc اللي شاف الفيديو يخلي like ويبارطاجيه مع الناس اللي كتهمهم هاد la vidéo اولا كيهمهم الامر، والله يسهل على الجميع. وتا حنا بغينا غير دعوه ديال الخير والله يسر لكل شيء يا ربي. donc كما كتشوفوا راه ال qualité ديال بصح بثمن اللي هو في متناول الجميع، ثمن زوين غيعجبكم.